بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ احوالكم؟ بخير وعلى خير. نتمنىكم تكونوا بالف خير. عواشركم مبروكه. اليوم بنات غادي نقدم واحد الوصفة ديال البنجان مشرمل، كيوجد بسرعه، مخلل، كيصبر وقت طويل في الثلاجة. الا كان عندكم بنجان، ومن الاحسن يكون عندكم صغير. غادي نبخروه في الاول. هذا نحضروا ليه الشرموله ديالو. اول حاجة غادي نحيدو ليه هاد الراس ديالو، هذا باش ليه طويل. نحيدو هاد سميتو صافي، كنحيدو ليه بحال هكا، كنجيبو ليه حتى لحد هنا صافي. بهاد الطريقة انا نخدم هادي. اللي ما عندوش يدير البربه، الكسكاس عادي. انا درت الماء هنا، درت الماء هنا، الماء حتى لهنا صافي. كندير هادي صافي، غنديرها وغادي نحط بهاد الطريقة صافي. وغادي نحلو كامل. الافضل يكون صغير. غادي نفلحو كامل بهاد الطريقة، وغادي دغيا توجد البنات. البنجان من الاحسن لو لقيتو صغير بحال هكا، قد هكا، قد هكا صغير. صافي بهاد الطريقة هكا. وحده كبيرة غنديرها. هذه كبيرة غنديرها هنا الوسط. صافي غندير هنا الثومه، غادي نديرها هنا. غندير شوية ديال الملح صافي. وغادي نسدها بهاد الطريقة. هانتوما كما كتشوفوا معايا. صافي وغنديرها باش يتبخر ليا مزيان، وغادي نرجعو باش نحضروا الشرموله ديالو. المهم كما كتشوفوا معايا انا درت الماء هنا ماكسيموم. غادي ندير هنا تقريبا 40 دقيقة تقريبا حتى 42. صافي وغنخليه يتبخر ونرجع لكم باش غادي نوجدوا الشرموله ديالنا. هنا تقريبا عندنا شي جمعه كبار ديال القزبر ومعدنوس. هنا التحميره، هنا الكمون، هنا الكركم، هنا مليحة، هنا البزار، وغنزيدو شوية الهريسه. انا غندير شوية الحامض. غندير شوية زيت العود. شي معلقه كبيرة تقريبا. صافي غنتسناو الدنجال ديالنا حتى يتسلق. غير كيتسلق راه ما مشيتو له ساعة تقريبا، انا درت ليه نص ساعة وقت اللي شفتو راه دغيا بدا كي. صافي غنضيف غير الثومه، غنضيف الهريسه، غندير البنات هاد الحار هذا، غندير هاد الزيت هذا ديال الزيت ديال الحار، ها هو مرقداه، زيت العود هذا ندير واحد شوية بلا ما ندير الهريسه. الا بغيتو البنات عرفتي راه كتصدق زوينة هاد الطريقة هذه ديال الحار بزيت العود، وساهل دغيا كي شفتوا. ها شوف هانتوما دغيا كيترقد، دغيا كترقد هاد الحار. انا درت غير شوية. صافي غادي نخلط وغنرجع لكم اللي غادي شرمولة واجدة ديالنا. صافي المهم اللي وجدت غادي نرجعو باش غادي نكملو الفيديو ان شاء الله. هما كتشوفوا البنات الماء اللي كيوصل هنا خصنا نزيدو، غنزيدو من هنا، غنزيدو من هنا، تخوي الماء هنا وكتزيدي. معنا بالنسبة للتوقيت اللي درنا يلا وصل هنا ربع ساعة، ولا دازت ربع ساعة. فهاد الآلة البنات راه زوينة، راه فيها 3 طبقات، فيها 2 طبقات، كاين اللي فيها 3، متعددة الاستعمالات وصحية بزاف. اللي ما عندوش يدير غير برمه ولا كوكوط، كسكس ديال الكوكوط.